اللي اليوم كيشرفوا الراية ديال المنتخب الوطني. دزت من فترة صعيبه، ولكن ربي دائما كيعوضك بشي حاجة اللي مزيانه. ايمان ديال ربي كان كبير، والدور ديال العائلة ديالي الكبيرة ولا الزوجة ديالي كان مهم في واحد المسار ديال الحياة ديالي. انا اليوم اكثر انسان سعيد لانني دخلت التاريخ ديال اللاعبين ديال المنتخب المغربي. كنبغي نشكر اي واحد وقف معايا في هذيك الفترة، لانني كنت محتاج c'est vrai، لانك ماشي ساهل، كتنعس بالليل كتفكر واش غدا غادي تصبح تشوف ولدك ولا لا. هادشي كنت كنعيش، ولكن حتى واحد ما قدرت نقوله ليه، حتى الناس اللي قراب ليا، مراتي ولادي، ولكن ربي كبير الحمد لله. انا اليوم كتجوز مع بلادي، شرف لي انني اليوم من بين هذا الجيل الرائع. كنبغي نشكر كل.